نصيفط لكم ماشي بي دي اف، نصيفط لكم ماشي بي دي اف. دير بحال عاودوا طلعوا عليه، شفتوهم ها هما. عقلتيو. يلا 20 دابا. قول يا استاذ عقلتي على تاع ذاك النهار. اخذوا داكشي كنا درنا فهمتوه. يلا دوزو ل 20. صدتك جرات. والله العظيم لا. يلا ردوا البال. ها فين تيبداو المشاكل. اكس طونفير بلس لانفيني. ردوا البال. اكس موان اكس ln اكس بلس 1. هادشي كاع اللي درنا حتى دابا كاين لي فورم ديتيرميني. هنا ندخلوا في لي فورم انديتيرميني. نفكركم شنو هما لي فورم انديتيرميني. قلنا شنو هما؟ كاينين 4. لانفيني على لانفيني. لانفيني على لانفيني. سيري 0 فوا لانفيني. 0 فوا لانفيني. موان لانفيني بلس لانفيني. اييه موان لانفيني بلس لانفيني. هذا لانفيني فوا لانفيني. لا لانفيني فوا لانفيني ماشي فورم انديتيرميني. علاه سجلت فاش كتجي لها اذا كان بلوس هذا تعمير. هذاك الا كان بلس انفيني موان لانفيني لا سوم. هادي هنا كاين لا سوم اي 0 سور 0. شحال هما 4. ها الاول 0 فوا لانفيني موان لانفيني بلس لانفيني 0 سور 0. هادو هما 4 ديال لي فورم انديتيرميني. ما كاينش كثار. باغ كونطخ لي فورم ديتيرميني كثار. صافي يلا شوفوا هنا نديروا واحد اللعيبه نربحوا الوقت. لي بيتيز. يلا شوفوا هنايا. قلنا هادي نشوفوا واش فورما ديتيرميني ولا لا. صافي اش بغا تعطينا اكس شنو هو بلس لانفيني موان بلس لانفيني فوا بلس لانفيني اللي هي بلس لانفيني بلس ان مسكين غير ضيع تما وصافي. تعطينا بلس لانفيني موان بلس لانفيني ياك هادشي تتسوى. موان بلس لانفيني هي موان 1 فوا بلس لانفيني اللي هي موان لانفيني. دونك اش بغا تعطينا هادي هي بلس لانفيني موان لانفيني شكون كاينه لا سوم. هادي فورما ديتيرميني. هاد لا فورما ديتيرميني فيها بلس لانفيني موان لانفيني تلقى الان مع اكس. تنعملوا باش اكبر اس ديال اكس. اوغوزمون انا اكبر اكس اللي عنده اكبر اس هو اكس اس 1 ايغال لا ليميت فاش تنعمل في طوال واحده بطبيعه الحال. فهمنا اشنا هو المشكل لينا. شوفي الله يستر. شوفي عملنا باكس اكس عامل اكس على اكس. الا عملت بشي حاجه تنضرب في المقلوب ديالها ولا تنقسم عليها. موان اكس ln اكس سور اكس. هذا ما فيهش اكس. نقدر كاع نخليه على برا. ولا ندير له واحد حتى هو واحد على اكس حتى هو ممكن. اكس طونفير بلس لانفيني ما بقاش عندي لا سباس. اش بغا تعطينا هي اكس فاكتور. لا انتبهوا هنا اكس سور اكس هي شحال ماشي هي 0 هي 1. اكس مع اكس بتبقى لنا لان دو اكس كلشي بلس 1 ونحسب. اش بغا تعطينا عاوتاني دابا حيد لا فورم انديتيرميني بلس انفيني موان انفيني. نجربوا واش باقي اون فورم انديتيرميني. بغا تعطينا بلس انفيني فوا 1 موان بلس انفيني اللي هي موان لانفيني لو تو بلس 1 هذا الضرب بلس انفيني فوا موان لانفيني فوا موان لانفيني بلس 1 هادي هي موان لانفيني بلس 1 اللي هي موان لانفيني. دونك نحط الريزولتا ديريكتومون هو موان لانفيني كار. شوفي هنا لا ليميت كون اكس طونفير بلس لانفيني طونفير بلس لانفيني 21 حتى فيها نفس المشكل. باش ما تولفوش عاوتاني ديما تنعمل باكس يعني راه ما عندناش اكس. ولكن ملي طاحت لكم على بالكم راه ما عندي ما نقول راكم علماء. لا ماشي بوحدك ما تفرحش. انت طاحت لك وحتى هي طاحت لها. دونك مزيان تنجيو تنعوضوا اكس طونفير. ردت البال اكس طونفير بلس لانفيني. ردتوا البال هنا قلنا بلس لانفيني او كاري موان 2 فوا بلس لانفيني. ردتوا البال هي بلس لانفيني موان لانفيني موان 2 فوا بلس لانفيني هي موان لانفيني. اش شكون هادي فورم انديتيرميني. اش خصني ندير في هاد لا فورم انديتيرميني الشريفه؟ الشريفه تهضرك راسك باش بينا نعملو بالان حيت الان هي لا كونتيتي اللي تجينا لانفيني هنايا ln اكس فاكتور موان 2 ln اكس موان 2 صافي ديريكت. نقدروا نديروها ديريكت ونعاود نجرب. تعطينا هي اش هي نعاودو نجربو. حيدنا لا فورم انديتيرميني تعطينا هي بلس لانفيني فاكتور بلس لانفيني موان 2. هادي هي اش هي بلس لانفيني فوا بلس لانفيني. بلس لانفيني موان 2 هي بلس لانفيني اللي هي بلس لانفيني. دونك هاد لا ليميت ايغال كار لا ليميت كون اكس طونفير بلس لانفيني. رسول بالك كلشي هادشي الجوستيفيكاسيون كلها فيها هادو
شي واحد نقول ليه شي نهار الين كون اكس طون فيغ بلوس انفيني يقول لي شي تخربيقه راه نتخاصم معاه. كيفاش؟ شي مره نسولك نقول لك لا ليميت كون اكس طون فيغ بلوس انفيني الين اكس تقول لي شي تخربيقه نقلبوا معاك. طون فيغ زيرو. زيرو بلوس تا هو خصك تقول لي موال انفيني. راه هاد التمرين فيه غير هادو راه خصهم يكونوا باينين. باين ماشي تنهضر بلوس لانفيني بلوس لانفيني زيرو هي موان زيرو. ما راهش عقله. راه هي وراه قبل زيرو بلوس زيرو موان هي موان لانفيني. وما جاوبتكش. علي ما نسواش انايا. تهضر معايا انا ماشي موان مشكل. لانفيني شنو هي زيرو بلوس زيرو موان مالو؟ كاين زيرو. كاين زيرو لا ما كاين زيرو ما قلت لك شحال هذا ما كاين زيرو موان حيت ان با ديفيني في نومبر نيجاتيف. كاين من زيرو حتى يلا ردوا البال لا ما غنجيو نجربوا هنايا. اسمع هادي بغات تقاد بدو فاصون بغات تقاد جوج ديال لا تكنيك هادي. ردوا البال إما نقسم نومبر سور زيرو بلوس دابا تنعوض اكس بزيرو بلوس اشنو هي الين ديال زيرو بلوس في لي ليميت موال انفيني. موال لانفيني سور زيرو بلوس صافي ايغال نومبر سور زيرو بلوس هو لانفيني دونك سور زيرو هو لانفيني هذا بوزيتيف دونك هي بلوس لانفيني. رسول البال هادي موال لانفيني سور زيرو بلوس هي موال لانفيني دونك هادشي بلوس موال لانفيني. اش شكون هادي بلوس موال لانفيني اللي هي موال لانفيني فورم انديتيرميني قلنا تنعملوا بها. دابا المشكل هنا ما يمكنلياش نعمل باكس ما عنديش على السطر باش غادي نعمل. يلا علماء شنو هي؟ باش بنعمل هنا واحد على إيه. واحد على اكس. شي شويه خدام ولا نحاولوا. يلا سير واحد على اكس. سير واحد على اكس صافي هو حاول. يلا وسع. واو اميزين. شوفوا معايا بنعمل ب 1 سور اكس. الا عملت ب 1 سور اكس اش بغا يعطينا 1 بلس ال ان اكس ديريكتومون. صافي فما ماشي حتى لهنا نشوفوا واش باقي لنا اون فورم انديتيرميني. شوفوا هنايا نشوفوا بغا تعطينا هي 1 sur 0 plus facteur 1 plus moins l'infini. كاينه ولا لا 1 sur 0 plus قناياش هي plus l'infini facteur 1 moins l'infini اللي هي moins l'infini plus l'infini fois moins l'infini هي moins l'infini. رصتوا البال هنا غادي يبان لكم انه plus infini moins l'infini في لاصون فورم انديتيرميني و لو برودوي ماشي فورم انديتيرميني. صافي سبحان الله صافي égal moins l'infini car la limite quand x tend vers 0 plus ln x égale moins l'infini. كما قلت لكم هادشي كله باش تحفظوا هاد اللعيبات ونخدموا شويه ديال الحساب. نقدروا نخدموها بميثود 2. ردوا بال لا ميثود 2 بلو سامبل. لا ليميت quand x tend vers 0 plus 1 sur x plus ln x sur x عندهم مقام واحد ياك نقدر نكون ظريف كل شيء على اكس. هاجي كادو من عندي ونعوضوا شوفوا جمعناهم هادو بنفس المقام. ما طاحت لكمش على بالكم شتو بطلتينا هي هي ان لا صافا غير شونجي قلت لك لا تكنيك باش نخرجوا هذا المشكل. سور 0 بلس بطلتينا هي موال لانفيني سور 0 بلس اللي هي موال لانفيني. وحق لي يلاه سيدي الا فكرت تجمعونا نقول اش بغيت دير ها يا كذا بلاش. انا بتبان لك بلوس لانفيني والله ما شاء الله. المهم خرجها صافي. كاينه ميثود اخرى ماشي نقولها لكم حيت ماشي مهمه لكم نتوما. يعني نقول لك درتها ln x égale moins l'infini صافي. بغينا ندوزو دابا ل 23. ودي انا لا الله يرزقك الله يرزقك الله يرزقك. بغيتي تغني راه كاين ما اشتكيت لا شوف راه خدمتو هاد الحصه تيعجبني في الحال باش نكون خدامين فاش ما تنشوفكمش خدامين ما تنحملش باقي نجي الحصه اللي من بعدا. طول ب 23 ln x بلوس 2 اكس موان 1 sur ln on doit x factoriser. moins 1 ماشي الا جو فاكتوريزي تنشوف لا سيتوياسيون فاش كاين انا اللي هي يلاه ايه ترننو برننو تنجيو تنجربوا اش غادي نلقاو ln ديال بلس لانفيني هي شحال بلس لانفيني بلس 2 بلس لانفيني موان 1 هي بلس لانفيني سور بلس لانفيني. نفكركم ها هي لانفيني هي لانفيني صافي صافي غير لا ماشي بلا ما نكملوا. ملي تلقى لانفيني خصك تبدل لا فورم انديتيرميني اون فورم ديتيرميني. رتو البال هي كانت فورم انديتيرميني رتينا فورم ديتيرميني كانت فورم انديتيرميني رتينا فورم انديتيرميني وكل شيء هكا غادي ياك. رتو البال الفنانه ملي تلقى لانفيني سور لانفيني عقلوا لها هادي ان برينسيپ تكون بالنسبه للنيفو ديال الباك تنحاول نعمل البسط والمقام بداك الشيء ديال لانفيني وتنختزل به صافي. باش غادي نعمل هنا
ln x اش بغا تعطينا هي 1 بلس 2 سور كلكم درتو هاد الاختزال ياك فهمتي كي درت ليه التعمير فهمتيه عملت ب ln x بقى في بلاصه هنا واحد هي ln x على x هي واحد 2 سور ln x وهنا هي ln x فاكتور 1 moins 1 sur ln x بغا يمشي هذا مع هذا دابا عاد اختزلت نكتب هذا السطر حتى هو هكا 1 بلس 2 sur ln x وهنا 1 moins 1 sur ln x الا رتو بال دابا حيت لا فورمان ديتيرمينا عاود نشوف ياك ماشي فورمان ديتيرمينا اخرى خرجت ليا غنعاود نمشي نجرب تعلموا تخدموا بحال هكا واخا تيبان ثقيل بغا تعطينا هي 1 plus 2 sur plus l'infini le tout sur 1 moins 1 sur plus l'infini égal هذا شحال 0 هذا شحال 0 هي 1 sur 1 هي 1 directement car lim quand x tend vers plus l'infini اش بغا تعطينا ln x égal راسو بلا جوستيفيكاسيون كي دايره دائما كنجوستيفي صافي بهذاك الشيء اللي خدمت فيه نمشيو عاوتاني ل 24 حتى هي نفس لا سيتوياسيون شنو لا ديفيرونس عندنا زيرو هنا 0 بلس او ليو ديال بلس لانفيني و هeureusement لا لان فاش يكون اكس طون فيغ يا 0 يا بلس لانفيني تيكون غادي لانفيني بعد عطينا هي لا ليميت كون اكس طون فيغ 0 بلس 3 moins ln x sur 2 plus ln x égal 0 plus عندنا l'infini sur l'infini هنايا moins l'infini يا plus l'infini et là moins l'infini بعد عطينا هي عاوتاني نعمل ب ln x فاكتور 3 sur ln x moins 1 وهنا ln x فاكتور 2 sur ln x plus 1 بغا تمشي هادي مع هادي بغا تعطينا عاوتاني égal la limite quand x tend vers 0 plus تعطينا هي 3 sur ln x moins 1 2 sur ln x plus 1 إلا رصتو البال عوضت هنا بغا تعطينا هنايا 3 sur l'infini 0 2 sur l'infini 0 بغا تعطينا هي moins 1 والله إلا نتوما إلا أعلام plus car lim quand x tend vers 0 plus ln de x égale à moins l'infini صافي يمكن 25 نديرو حتى ل 26 بارك لا غنديرو حتى الاخرين ضروري نفكركم بشي قواعد ما شغلكش شحال في الساعه واو يلا بلس لانفيني ديت شي سؤال هنا شوفوا ردوا البال هنا بنشوف واش كاينه اون فورم انديتيرميني اكس هو بلس لانفيني بلس لانفيني او كاري فوا بلس لانفيني سور بلس لانفيني تريتخا ديال بلس لانفينيات بعد عطينا هي بلس لانفيني سور بلس لانفيني فورم انديتيرميني هنا ممكن نديرو البرانسيب اللي قلنا نعملو باش بينا نعملو زيد دو بري هنا نورمالمون نقدر نعمل باكس شوفي هنا هادي ما خدمتوش نتوما هكا نقدر نعمل باكس لا داكشي صحيح اللي درتي ردتي البال لا بعد عطينا هي 1 بلس اكس ln اكس حيت عملنا بواحد اكس بغا يمشي هذا مع هذا راه بحال فرقنا كسر نفس الحاجه بحال اكس طون فيغ بلس هو فين تنفرق الكسر الا ما كانش عندي كسر فيه شي بلس بحال مثلا ما عندناش الا عندنا بلس ما يمكنش نفرق الكسر هنايا il vaut mieux الا كان نخدم شي إكس طريقه مرفوض اخرى غير. الا كان اكس اس 2 ln اكس بوحدها تفهمنا بلس انفيني 1 بلس اكس ln اكس اه التكست مبالغ والله دابا عرفت تنفقوا بحال تنزيدوا واحد اكس لي ياك ياك استاذ تنفقوا بحال تنزيدوا اكس ياك بحال هكاك تنعطي اكس لهاد لو نومبر اكس لهاد لو نومبر تفهمنا بغا تعطينا هي بلس لانفيني كار لا ليميت كون اكس طون فيغ بلس لانفيني ln x égale بلس لانفيني هذا بلس لانفيني فوا بلس لانفيني ماشي وقت ما بالكم اكس ln x عنده علاقه بقاعده لا الا كان 0 بلس تكون هضره اخرى هذا دابا غادي دقه لا سيري الاخرى نخدموا فيها هذوك لي فورم اخرين واش واضح واضح دابا غندوزو ل 26 26 ساهل ياك دغيا نقادو هادي لا ليميت كون اكس طون فيغ بلس لانفيني 2 ln x moins 1 le tout sur ln x هنا عندنا ما كاين ln x بلس شي حاجه لا موان شي حاجه نقدر نفرق عاوتاني الكسر
l'infini كاين l'infini l'infini ما عندك ما دير x tend vers plus l'infini بتعطينا هي 2 ln x sur ln x moins 1 sur ln x صافي بغا يمشي هذا مع هذا égale la limite quand x tend vers plus l'infini 2 moins 1 sur ln x. X tend vers plus l'infini, donc هذا plus l'infini. Nombre sur l'infini, il y a 0, donc il y a 2. Car la limite quand x tend vers plus l'infini, ln x égale plus l'infini. Ça fait what 27. 27. ردوا البال. La limite quand x tend vers plus l'infini, 0 plus ياك 0 plus. ln x facteur x plus 1, le tout sur ln x égale. إذا اش تلاحظوا هنا في وسط هذا ln كاين البرودوي. دونك بتعطينا هي la limite quand x tend vers 0 plus ديال ln x plus ln de x plus 1 sur ln x. مشات هذا l'infini خصنا نفرقوا الكسر. ln de x هي 1 بتعطينا هي ln x sur ln x plus ln x plus 1 على ln x. شحال بتعطينا هذه هي 1. Voilà. La limite quand x tend vers 0 plus 1 plus ln x plus 1 le tout sur نعوضوا في الوسخ. بتعطينا هي اش ln 0 plus 1 فيني شحال لا بتعطينا هي ln 0 plus 1 sur ln ديال 0 plus اللي هي موان لانفيني. ولا فينا هذا الثاني التحتاني فوق هي ln 1 sur mon infini. sur moins l'infini اللي هي 0 sur moins l'infini اللي هي 0 0 plus 1 هي 1 هذا عطانا 0 هي 1 car la limite quand x tend vers 0 plus ln x égale بقات لنا الاخرى 28 اف اكس 28 تاع مازال ماشي هاد الحصه ردتي البال راه جيت انا لقيتو جا القنيص شوف ردتو البال لا ليميت اكس طون فيغ 0 بلس شوفوا هنايا واش عندنا شي قاعده في هذا الشيء يمكن ما عندناش هنا بتكون اون فورم انديتيرميني ولكن ردتو البال نقدر نوحد المقامات هنا لداخل ديال الان ياك كاينه ولا لا اش بغا تعطينا نحدوا المقامات تعطينا اكس بلس 1 لو تو سور اكس كاينه ولا لا نفكركم عاوتاني ln a sur b فكرينا انتيا هي ln a moins ln b ساد لا بقات لك صافي واضحه شي حتى لهنا يلا ردتو البال بتعطينا هي لا ليميت quand x tend vers 0 plus ln x plus 1 moins ln x صافي le tout sur 2 ln x اش شريفه لا ليميت كون اكس طون عرفتكم هذه في الحقيقه لا ليميت كاع ما تحسب فيها شي ليميت هي تنعوضوا بغينا هي ln x بلس 1 بحال هذيك تاع قبيله على 2 ln x ياك موان ln x سور 2 ln x بغات نمشي عاوتاني هذه مع هذه بحال ديال قبيل ايغال لا ليميت كون x طون فيغ 0 بلس بغات تعطينا هذه شحال هذه ln دو 1 هي 0 sur l'infini هي 0 moins 1 sur 2 حنا غادي نخليوها حتى من بعد كيقول 1 sur 2 moins 1 sur 2 لا غنديرو بحال moins 1 sur 2 في الاخر بغات تمشي هذه قلنا هي 0 ديجا حسبنا بحال هكا عطينا هي moins 1 sur 2 car la limite quand x tend vers 0 plus ln x égale à moins l'infini